تأسست شركة سولار إمباير للسياحة في العام 2004، وتركز الشركة نشاطها في استقطاب السياحة الآسيوية إلى مصر. احتلت سولار إمباير المركز الأول في استقدام السياحة الصينية إلى مصر ل3 سنوات متتالية من سنة 2008 وحتى 2010. حصلت شركة سولار إمباير للسياحة على شهادة الجودة المعتمدة من وزارة السياحة الصينية، لتكون الأولى بل والشركة الوحيدة في مصر الحاصلة على هذه الشهادة ذات السمعة المرموقة. وللشركة عدة أفرع في كافة المدن السياحية الرئيسية في مصر، وإضافة إلى المركز الرئيسي للشركة في القاهرة، فلديها أفرع دولية في كل من الصين وتايوان ودبي. وتقدم شركة سولار إمباير للسياحة خدماتها عبر فريق محترف يعمل لخدمة السائحين على مدار الساعة. ومع عامها العاشر تقدم شركة سولار إمباير انطلاقة جديدة لسوق السياحة المصري، تماشيا مع خطط التنمية المصرية، خاصة التنمية السياحية وتنمية صعيد مصر. وتمكنت الشركة من توقيع تعاقدات كبرى من خلال كونسورتيوم بينها وبين شركة ليجر إير للطيران وانديجو للسياحة وكبرى شركات السياحة الصينية، لتحقق طفرة غير مسبوقة في تاريخ السياحة الصينية الوافدة إلى البلاد، والتي من شأنها دعم السياحة إلى مصر. ذلك حيث سيتم استخدام طائرات الإيرباص العملاقة ذات مدى طيران طويل ومتصل لإتمام رحلات عارضة تنطلق من 5 مدن صينية كبرى: بكين، شنغهاي، شنزن، شندو، ووخان، ومباشرة إلى أسوان، ثم العودة من القاهرة بعد انتهاء البرامج السياحية، لتكون السابقة الأولى في تاريخ السياحة الآسيوية إلى مصر. وتشمل التعاقدات 530,400 ليلة سياحية سنويا، ذلك من خلال استقدام أكثر من 340 سائحا صينيا يوميا، وبإجمالي سنوي يصل إلى 88,400 سائح، وهو ما يحقق على الأقل نحو 310 فرصة عمل مباشرة. وترتفع التعاقدات الجديدة بعدد رحلات الطيران إلى مصر لتصل إلى نحو 416 رحلة طيران سنويا، وما يزيد عن 140,000 سائح. وتقدم الشركة وفق التعاقدات الجديدة العديد من الإضافات إلى قطاع السياحة المصرية، ومنها سيارة إسعاف خاصة بكل مدينة سياحية بدون إضافة أي أعباء على قطاع الإسعاف المصري، وكذلك التأمين الطبي على السائح الأجنبي وعلى كل العاملين المصريين المشاركين في خدمته، ومركز موحد لتلقي الشكاوى باللغة الصينية، وبطاقة هاتف وإنترنت لكل سائح، بالإضافة إلى بطاقة ائتمان محلي، ما يزيد فرص إنفاق السائح الصيني لتمثل موارد إضافية للاقتصاد المصري. كما تحقق التعاقدات بيئات الدفع والتحصيل الفوري بإيصالات إلكترونية، وهو نظام مستحدث في مصر لأول مرة. وتشمل التعاقدات برامج سياحية لمدة 7 أيام بواقع 6 ليالي، تغطي زيارات إلى المناطق السياحية الرئيسية في كل من أسوان وأبو سمبل وكومومبو والأقصر والقاهرة، بالإضافة إلى سياحة الشواطئ في البحر الأحمر والغردقة. تمثل التعاقدات الجديدة أكثر من 80% من إجمالي السياحة الصينية التي وصلت إلى مصر في العام 2010، إذ بلغ عدد السائحين وقتها 106,000 سائح من الصين،
وذلك طبقا لبيانات وزارة السياحة المصرية، والتي تشير إحصاءاتها إلى تراجع العدد إلى أقل من النصف في الأعوام التالية 2011 و12 و2013. وتحقق تعاقدات شركة سولار إمباير ما يزيد على 221 مليون دولار سنويا لمصر، ما يمثل إضافة إلى الدخل القومي للبلاد والآلاف من فرص العمل المتنوعة الغير مباشرة، وتثري النشاط السياحي خاصة في صعيد مصر والمناطق السياحية المصرية بكافة تنوعاتها.